مرحبا بكم في خيمتي. اللحم الحلو كنت شاركت معكم الوصفة ودرتو بلا لحم، لكن اليوم قلت نبارطاجيها معكم ونعاودها باللحم مع السر باش يبقى اللحم تاعنا طري وما يبش من السكر. اول شيء في كاسرونه حطيت شوية من الماء، زدت مغرفه صغيرة من السمن، نجمه الارض وعود من القرفه وزوج طريفات من اللحم الغنمي، انا استعملت le filet، ونخليه bien يطيب. من جهة اخرى حطيت كيله من السكر وزوج كيلات من الماء، الماء هذاك اللي طاب فيه اللحم صفيته وكملت به الكيله تاع الماء. حطيت عود من القرفه، نجمه الارض، ونخلي ال sirop تاعي يغلي واحد 15 دقيقة. هنا زدت كيله مخلطه ما بين المشماش والزبيب اللي كنت رنختهم في الماء سخون. من جهة اخرى باش ما تكحليش ال sirop تاعي انا طيبت العينة وحدها في الماء. هنا بعد ما طاب هذاك المشماش زدت اللحم تاعي وحبيبات من الشباح الصفراء ونخليه واحد 3 دقائق ويكون كلش واجد. زدت حمرت شوية من اللوز باش نزين. وهنا ستفت الفاكهة تاعي تاع اللحم الحلو، العينة تاعي نحيت لها العظمة ودرت في قلبها حبيبه من اللوز. صدقوني اللحم يبقى معاكم الطري زبدة. زينت بشوية تاع الجلجلان. بقى لي نقول لكم صحة فطوركم، الله يتقبل منا ومنكم. ما تنساوش تخليو commentaire يفرحني ويشجعني و abonnez.